السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم لديهم تساؤل عن أنواع فيز الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وفي حالة أنه استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحباء، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن أنواع التأشيرات التي تخول للحاصل عليها الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي مختلفة، وسوف نوضحها لكم نقطة بنقطة. أولا نؤكد على فيزا هجرة، تختلف من فئة لأخرى. نحسب فيها الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية، وبالطبع الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية بالطبع هي فيزا تخول للحاصل عليها الدخول بصفة قانونية إلى الولايات المتحدة. كذلك هناك فئة أخرى من أنواع فيز هجرة إلى أمريكا، وهنا سوف نسميها لكم بلم الشمل العائلي. وهناك كذلك فيز أخرى تتعلق بفيزا عمل واستثمار. إذن كل هذه التأشيرات التي قمت بسردها عليكم في بداية البرنامج تحسب على التأشيرات التي تابعة لقانون الهجرة إلى الولايات المتحدة. وبالطبع هذه التأشيرات عندما يدخل المعني بها إلى أمريكا يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يتحصل على الإقامة الدائمة بأمريكا. وبالطبع هذه الفئات من الفيز المختلفة سبق أنني قمت بتوضيح كل أنواعها، ووضحت كل ما هو متعلق بالإجراءات المتبعة لأجل التقديم عليها من الألف إلى الياء. وإذا أردتم أن تستفيدوا أكثر وأكثر ممكن لكم أن تقوموا بالعودة إلى برامج عبر القناة، وسوف يتبين لكم كل ما هو مطروح من طرفكم بخصوص كل نوع من أنواع فيز هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأنتقل بكم إلى التعريف المهم كذلك بالنسبة لفيزا لغير الهجرة. كذلك هذه التأشيرة تخول للمعني والحاصل عليها الدخول إلى أمريكا، ولكن هذا النوع من التأشيرات أي فيزا لغير الهجرة لا تخول للحاصل عليها المكوث والإقامة الدائمة بأمريكا. كذلك تختلف أنواعها وتختلف إجراءاتها، وسوف أوضح لكم هذا. إذن الفارق بين فيزا لغير الهجرة وفيزا هجرة هو شاسع ومختلف. بالطبع النوعين كما وضحنا قبل قليل تختلف إجراءاتهم وتختلف أنواعهم. بالنسبة لفيزا لغير الهجرة سوف أضعكم في الصورة وسوف أذكر البعض منها. هي مختلفة، وعلى سبيل المثال هناك فيزا سياحة وفيزا زيارة، فيزا دراسة وفيزا علاج، واللائحة طويلة لأن هناك فيز أخرى كثيرة محسوبة على فيزا لغير الهجرة. ونؤكد بأن أنواع فيزا لغير الهجرة تقدم إجراءاتها خارج الولايات المتحدة الأمريكية، أي أنه كل من يريد التقديم على هذه الأنواع من فيز لغير الهجرة إلى أمريكا فلازم أن يقدم عليها داخل بلده الأم، أي ليس داخل الولايات المتحدة الأمريكية. والإجراءات تمر بالسفارة الأمريكية من بدايتها إلى نهايتها، عكس إجراءات فيزا هجرة. هذه الأنواع تقدم إجراءاتها داخل الولايات المتحدة الأمريكية من البداية لدى دوائر الهجرة داخل أمريكا. وكذلك بالنسبة لإتمام الإجراءات للحصول
على الفيزا يتم خارج الولايات المتحدة الأمريكية، أي لدى السفارة الأمريكية في بلد المعني بالتقديم على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة. وبالطبع هنا نؤكد بأن القرعة الأمريكية كذلك هي محسوبة على التقديم من داخل بلد المعني بها. وممكن للذي يريد التقديم على القرعة الأمريكية يقدم مثلا خارج بلده الأم أو داخل الولايات المتحدة، ولكن الإجراءات تتم يعني بأمريكا، أي أن إجراءات مثلا دراسة ملفات أصحاب القرعة الأمريكية تتم داخل الولايات المتحدة الأمريكية إلى أن نصل إلى الوصول إلى المرحلة الأخيرة بالسفارة الأمريكية للحصول على الفيزا. إذن بعدما وضحنا لكم الفارق بين النوعين سواء فيزا هجرة وفيزا لغير الهجرة، نؤكد أنه على العموم رغم الاختلاف أنه موجود بينهم في الإجراءات وطرق التقديم عليهم، فهناك دائما المرحلة الأخيرة والتي نعتبرها الفاصلة والحاسمة، وهي التي تدخل في إتمام الإجراءات خارج الولايات المتحدة الأمريكية. إذن سواء كنت مقدم على فيزا هجرة داخل أمريكا، أي مثلا مقدم لك من طرف العائلة، أو أنك مقدم على القرعة الأمريكية، أو مثلا مقدم على فيز يعني بشكل آخر تشمل فيزا هجرة، فاعلم أن الإجراءات جميعها تمر يعني بالولايات المتحدة لدى دوائر الهجرة، ولكن هناك الخطوة الأخيرة هي التي نحسبها فاصلة وحاسمة، بالطبع تمر داخل بلدكم الأم، أي أنه رغم أنه مقدم لك بالولايات المتحدة ملفك، فاعلم أن إجراءاتك الأخيرة تمر ببلدك الأم، وسوف تقابل من طرف السفارة الأمريكية لأجل منحك الفيزا، أو ممكن أنه ترفض لك التأشيرة على حسب ظروف الملف الذي يخصك. أما بالنسبة الفيزا لغير الهجرة، فهذه الأنواع من التأشيرات تقدم داخل بلد الأم، أي بلد المعني بالأمر. أي مثلا نفرض شخص يريد التقديم على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، فإجراءات فيزا سياحة تمر خارج الولايات المتحدة الأمريكية، نقدم عليها بالطبع طلب، ثم ننتظر الوثائق التي سوف تطلب منا إلى غير ذلك، والإجراءات جميعها تمر في بلدك الأم. أي أن فيزا سياحة هي تحسب على فيزا لغير الهجرة. وكذلك الفيز الأخرى التي ذكرنا كدراسة، زيارة، علاج إلى غير ذلك، كذلك هذه التأشيرات نقدم عليها ببلدنا الأم ليس بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع عندما يقبل الملف أي الطلب إلى غير ذلك داخل بلدكم الأم، الإجراءات الأخيرة إن شاء الله سوف تمر بها وسوف تقابل بالسفارة الأمريكية في بلدكم الأم لأجل الحصول على الفيزا، وممكن أنه ترفض التأشيرة على حسب ظروف ملفكم المقدم لفيزا لغير الهجرة على حسب النوع الذي قدمتم عليه. وكذلك نؤكد كلتا الحالتان سواء فيزا هجرة أو فيزا لغير الهجرة، سواء التي نقدم عليها داخل أمريكا أو التي نقدم عليها خارج الولايات المتحدة، كلتا النوعين من هذه الفيز بالطبع تمر إجراءات مقابلاتهم داخل بلدكم الأم، أي بالسفارة الأمريكية الممثلة لوزارة الخارجية الأمريكية في بلدكم الأم لأجل إتمام إجراءات والحصول على الفيزا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، ونؤكد بأنه هذه الحلقة هي كحلقة أولى، لأنه هناك حلقة ثانية سوف أوضح فيها أسباب رفض الفيزا على العموم في كلتا الحالتان. وبالطبع نقاط هذا البرنامج الذي أنزلته هو كحلقة أولى، وهو لتقريبكم من الصورة لمعرفة الفارق بين فيزا هجرة وفيزا لغير الهجرة. أما بالنسبة للحلقة الثانية
التي أعدكم بأنني سوف أقوم بتنزيلها قريبا. سوف أتطرق فيها إلى كل ما هو مهم عن أسباب رفض الفيزا على العموم، لأنه كل أنواع الفيزا تنتهي مراحلها كما ذكرنا بالسفارات الممثلة لوزارة الخارجية الأمريكية في بلدكم الأم. أي أنه رغم أن هناك نوع من الفئات من الفيز يقدم بأمريكا ونوع آخر يقدم من خارج أمريكا، فإذا القادم في البرنامج المقبل هو مهم، وأتمنى أن تكونوا في الموعد لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم، ولكي تعرفوا المطلوب منكم، ولكي تعرفوا الفيز التي ممكن أن تقدموا عليها. هل أنتم يعني مؤهلين للتقديم عليها سواء في بلدكم الأم أو داخل الولايات المتحدة الأمريكية؟ وهذا كله سوف أقوم إن شاء الله بتوضيحه لكم لكي يتبين لكم كل ما هو غير واضح. كذلك سوف نوضح بالتأكيد أسباب رفض الفيزا لكم عند إتمام الإجراءات بالسفارة الأمريكية، وأتمنى لكم جميعا التوفيق، وكذلك أتمنى أن تكونوا في الموعد عبر القناة، لأن الحلقة الثانية هي حلقة مهمة، هي حلقة كتكملة للحلقة الأولى، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.